جماعة ايه على الصبح نعديك ابوكم بداية كده بقى يا جماعة هنعمل ايه؟ وانت بتقلقي يا انت رايحه فين؟ راح البستان يا بابا يا ولا راح البستان معايا ولا لا؟ انا هاجي اهو يلا. ده انا هنيكك يا بنت الوسخ، هنيكك. اشطه وبط، اشيله واحطه، احطه ابيض نايم واخرجه احمر قايم. خلي عشان انت ما خدتيش، ولو عايزه تاني هديلك بعبص ببلاش. ازيك حضرتك، اخبارك ايه؟ الحمد لله يا فندم. عندك فولترين؟ موجود. حطه في ايدك. بنت العرس كصمك يا بنت رجاله بتروح هنحط لها ميك اب، غيرنا كتير فاشلين فاكرينها ميغا، كتاكيت وما طلعوش من البيضه، وحشوفاتوا على الله يبقى كل زينه. يا احنا اللي عاملين الويب، يا لو عجبك ارفع. البت عندها خلفيه حضاريه فتاكه من ايام مينا موحد القطريه. مين ابن المرة المتناكة اللي دخل النت في مصر؟ اشق بيض بمنشار يا ولاد المرة الوسخة عشان ترتاحوا، افرط في البطين اللي حيلتي عشان ترحموني وتخلوا رحمة ربنا تنزل. واحد بيعاكس واحدة في الشارع بيقول لها امتى الليمون يكبر ويبقى رمان؟ قالت له لما الخيار يكبر ويبقى قتة. ابن وسخة اللي عرفكم النت عليا الحرام من ديني. انتوا ناس منتنة، انتوا ناس معفنة، عليا الحرام من ديني. ليه بتعيشوا الدور يا ولاد الوسخة؟ يا ولاد الوسخة ما تعيشوش الدور. الحاجة دي معدن، اوكي، احمر او ابيض في صلعته، لو وجع البنت بلته، وكل ما بلته دخلته، وكل ما دخلته استحلته. يا ولاد الوسخة احا مليون احا كمان زي الجاموسه في اكلتها، وما تسالونيش عن رقتها، بتبات قصاد التلاجة، دي حاجه خارج ارادتها. خد يا بيس يا متخلف. دلعني زيهم. طب انا بشتغل نجار، ادلعك اقول لك ايه؟ يا شاكوشة قلبي، ولا يا خشبة روحي، يا مسمار عمري، دلعك اقول لك ايه يا بنت اللوح. احنا ترينا بضان وربنا. واخد قراري وهشلف، واحط الازايد واكلف، ما هي العبيطه هتخلف، عيل عبيط متخلف. عشانك علشانك، عشان بحبك، عشان بريدك، يرضيك كلها بفيدك. مليون احا مليون احا. لحظة شوية بس هننطلق الثلاثة في الكويس ده، بس دي ما كانتش مشاكرة، نعملها مشاكرة عشان الحبايب. اديها جاية